نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. ومما ينبغي أن يحذره الوالدان الدعاء على أولادهم لنهيه صلى الله عليه وسلم عن ذلك. وقد شكى رجل إلى عبد الله بن المبارك عقوق ولده فسأله ابن المبارك رحمه الله: أدعوت عليه إسماعيل عليهما السلام قائلين: ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك؟ وما أجل قدر الدعاء، وما أعظم أثر